السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عند الجبلية والف مرحبا بكم. معنا ان شاء الله يا ربي نحضر معكم اخوتي سلو اللي نقية وجيت نشاركو معكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم ويكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ومرحبا بكم عندي والف مرحبا بكم. المهم هنايا بنقول معكم ان شاء الله يا ربي المقادير، نتمنى يكون ان شاء الله يا ربي في المستوى، ونتمنى التشجيع ديالكم. ما تنساونيش ب les likes ديالكم وال partage والكلمة الزوينة في حقي، والله يكبر بكم ويحفظكم يا رب العالمين. هنا خوتي عندي نص كيلو د كاوكاو كما تشوفوا، ديك الكاوكاو الصغيور حمرته قشرته. عندي هنايا اللوز اخوتي نص كيلو قسمته على جوج، النص سلقته في الماء، يعني مش سلقته كبيت عليه الماء طايب وحمرته في الزيت، والنص هيداك حرقته بحال موانين الزريعه. عندي هنا نص كيلو ديال الزنجلان، عندي حبه حلاوة والنافع. هنا خوتي الدقيق ديال الزرع جيت ليلو وحمرته ودرت 800 غرام بالضبط، حيت عندي الميزان في الدار درت 800 غرام، ولكن ملي غربلته عطاني 600 غرام، يعني نقص 200 غرام. صافي اخوتي تماك عندي الصوجه كما تشوفوا، اللوز اللي قلت لكم محرق، الصوجه عندي ديك شوية، عندي هنايا ايلان، المهم درت غير شوية حتى هي، هذاك محمر ناضي، يعني هادشي هذا كامل عندي مصيب، الصوجه مصيبة وايلان مصيبة. عندي جوج معالق حتى 3 المعالق ديال القرفه وشوية ديال الملحة وسكر glacé وصافي اخوتي. هذا هما، وشوية ديال الكوزه، درت شوية الكوزه، وان شاء الله يا ربي نوريكم الطريقة ديالي. الطريقة المهم متواضعة، نتمنى ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ومرحبا بكم اخوتي كاملين والف مرحبا. اي فين الكوزه وريتها لكم كنت نسيتها. وصافي اخوتي دابا باش نجي باش نطحن المقادير ديالي، وهانتوما معايا ان شاء الله يا ربي العالمين. هنا جبت واحد الصحفه بنشلها بالماء، المهم حيت كان عندي مغسوله منين غسلت المواعين ديالي ديال الكوزينة كنت غسلتها مزيان. هنا بنشلها من الغبرة وداكشي وبنوقفها، ومن نجي اخوتي بنشارك معكم ان شاء الله يا ربي سلو ديالي. المهم هنايا جبت ديك الطحانه اخوتي، الطحانه كنت شريتها شحال هادي مسكينه نفعاتني. صافي بندير فيها كاوكاو نقسمو على جوج ونديرو، انا كنطحن هذا الشيء ديالي نطحنو مزيان الخوت، كنطحنو مزيان ما كنخليه شي، يعني ما كنخليه شي اخوتي زعما هذاك صاين، وكاين اللي كيبغي يخليه صاين داكشي، يعني كيطحن غير شوية. لا انا كنطحنو مزيان كما بتشوفوا كيتطحن مزيان، ماشي كيتزيد ولكن مطحون مزيان. المهم نتوما غتشوفوا شنو كاين. المهم نتوما تشوفوا راني غنطحن كاوكاو كما قلت لكم، تقسمتو على جوج باش يطحن لي مزيان. انا ما كنطحنو شي الصراحة على برا، كنطحنو في الدار، ما يعجبنيش نطحن على برا، ما كنرتاحش الصراحة، كيعجبني نصايب داكشي كنصايبو بيدي وكنطحنو بيدي، ما يعجبنيش نصايبو على برا الصراحة. الخوت جا غزال، جاني واحد السلو ما نعاود لكم شي شهوة منه. ها كيفاش اخوتي نطحن كاوكاو، يعني نطحنو مزيان، وما نكذبش عليكم كما قلت لكم جا واعر، يعني القوام جات فيه نص كيلو د الزنجلان، نص كيلو د الكاوكاو، نص كيلو د اللوز، يعني بحال كيلو ونص ديال اللوز ونص كيلو ديال الطحين، يعني القوام غلب على الطحين. المهم انتوا معايا اخوتي ان شاء الله يا ربي العالمين باش تشوفوا باش غنخلطوا ان شاء الله يا ربي العالمين. حتى ما نقينا زبدة لا عسل. المهم تشوفوا ان شاء الله يا ربي المراحل كاملين ان شاء الله يا ربي العالمين. صافي قيت هذاك غدا بقى نخلي معكم الخوط، غنزيد نكمل ديك كاوكاو غنزيد نطحنو، ومن بعد ما غنطحن كاوكاو عاوتاني غندير ديك اللوز وغنطحنو، وغنطحن عاوتاني الزنجلان ديالي، غنطحن كلشي، غير الزنجلان هو اللي بنخلي فيه واحد شوية، هو اللي بنخليه باش نديرو من الفوق وصافي، يعني باش نخلطو به. ايوا نتمنى خوتي تشجعونا ان شاء الله يا ربي العالمين، باش ان شاء الله بحول الله نبقى نشارك معكم الفيديوهات هنا في رمضان وداكشي، نشارك معكم اي حاجة ديالي. نتمنى التشجيع، كتقولوا لي ما تغبرش علينا، انا الصراحة ما كنبغيش نغبر عليكم، ولكن ملي كنشوف التفاعل شوية ناقص كيجيني العجز، داكشي علاش نتمنى ان شاء الله يا ربي التشجيع ديالكم واللي يخطيكم والله يكبر بكم. هنا خوتي كما تشوفوا طحنت القوام ديالي كامل، هذاك اللوز اللي مقلي وهذاك اللوز اللي محمر، وصراحة ما كنتش ناوية بنقلي ولكن تجبرت راسي قليته، وهذاك الزنجلان وهذاك سميتو كاوكاو. صافي هنايا بنجيب ديك ايلان خوتي، ايلان ضروري ومؤكد، حيت شحال من واحد ما غربلوشي ورافتي مشالو سلو كامل ما كيتكلمش نهائيا. الا ضروري متغربل ويكون الغربال رقيق، واقع الخوت يكون الغربال رقيق. انا هنايا كان عندي واحد الثقبه في ديك الغربال، داكشي اللي سدها بالصبع ديالي، راه كتبقى لك بحال الرملة كما بتشوفوها وفين، وبحال الرملة. راه كاين اللي كيطحنوا وكيخويه هيداك على القوام ديال السلو، هيداك كيخويه. كيضيع له سلو كامل الخوت. يعني كما كنقول لكم ضروري تغربلوه، لا هو ولا الصوجه. اللي باغي يدير الصوجه، انا كما تشوفوا راني درت واحد شوية يعني هذاك عاوتاني غنغربلو، كيبقى بزاف ديال القوق فيه. صافي وهنا غندير النافع وحبه حلاوة، درت عندي تما مخلطين بجوج بهم، درت واحد 5 المعالق ولا 4 المعالق حبه حلاوة والنافع مخلطين. هنا خوتي عندي نص باكية ديال السكر glacé، جاني القوام ديالو هو هذاك على حسب الحلاوة. ها هو خوتي الطحين ديال الزرع، يعني الطحين ما درتش بزاف كما تشوفوا. وصافي وغنخوي ديك السكر glacé. صافي انا درت القرفه ديالي ودرت المسكه الحرة، درت الملحة، درت الا والصوجه وديك القوام، ودرت حبه حلاوة والنافع. هنا ساقيت سكر glacé وقلت ويلي مالي كنقيت بزاف، نقص منه رحمه شوية، ايوا نقص منه شوية، فكلا نقص ديك 4 المعالق ولا ديك 3 المعالق، جاني شان حساب. هنا خوتي قبض الزيت البلدية ما كنغليها، حيت كاين اللي كيغليها في الطاوه وكيبقى مخليها دغلي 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 حتى كتطلق الدخان وكيطفيها. واياكم اخوتي تقيوها الطريقة هذه، حيت الزيت كيولي ديك الساعات مسموم، ما يمكنش انك داك. لكن ما تشوفوا الزيت البلدية عندي جديدة تبارك الله كتشرشر على سلو. ما تكونش منعه، ما خصهاش تكون الزيت منعه، يعني ما خصهاش تكون الزيت حايله قديمة باش ما تجيبلكش النسمه في سلو، يعني فيه النسمه ديال سلو. لا تكون زيت جديدة وتخلط بها. الصراحة كتجيب السلو الخوت واعر. هنايا كما شفتوا راني كبيت الزيت ديالي هذا العام، هذه جديدة جابت لي سلو واعر. صراحة انا ديما كنخلط غير بالزيت، ما كنخلطش بالزبده، حيت الزبدة كنسمع كيقول لك اسيدي كتغمل، وما كيعجبنيش نخلط بالزبده. والعسل في عوض العسل درت سكر glacé، يعني ندير الزيت البلدية احسن لي باش نفعم ديك الزيت البلدية. حتى هي زيت البلدية تقريبا درت شي يطرو ولا، المهم ديك القرعة هذيك الخضراء كاملة هذيك كتهز لي يطرو، درت يطرو كامل وشي شوية وقيله بحال هكا يطرو شي شوية درت، المهم شي يطرو ربعه بحال هكا درت لهاد السلو هذا. خدمته مزيان الخوت. هنايا غير غتشوفوني انني غنجمعو معاكم وغنبقى نزيد الزيت مرة مرة الا بان لي باقي ناشف. صافي غنحطهم تحت ال potager، حيت اخوتي ال potager شوية عندي عالي، يجيني مكلف باش انني نمعك فيه. هو في ال potager كنحطو في الارض، كنفرش وكنحط في الارض وكنبقى نمعيك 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 حتى كيخرجوا له المصاران ديالو. هنا ديك شوية الزنجلان اخوتي اللي بقى لي كبيتو عليه من الفوقيته. وصافي هنا كما تشوفوا بنبقى نزيد شوية. ايوا هو يا الحبيبة سلو ديالي منين هبطتو لتحت وبقيت نفرك فيه وطلعتو دابا عاود وريتو لكم. ها هو خوتي كيجي واعر واعر واعر، لا من التعليكه ديالو، يعني اللي بتقولوا الزراع ما مزيان شي ولا شي حاجة ولا بتشكوا فيه، زيدوا واحد شوية د ال force، غير شوية د ال force المهم وصافي وحمروهم وصيبوا. الصراحة كيجي واعر وبالزرع كيجي لذيذ لذيذ لذيذ، غير جربوه ان شاء الله يا ربي العالمين وغيعجبكم. وراه تبارك الله راه الناس يكونوا مصيبوه، وقيل انا غير انا اللي تعطلت فيكم، ولكن كاين اللي كيكون مازال ما صيبوش. بالنسبة للون اخوتي غير الاضاءة ما كايناش مزيانه وصافي، اما هو جا واعر واعر، واحد التحميره فيه رائعة، حيت انا حمرت الطحين غير في الدار. ايوا بالصحة والراحة الخوت.